عليكم والصلاة والسلام على رسول الله. رجعنا لكم اخوان فيديو جديد مع حمزة معلومات. كما تشوف في العنوان غادي نشوفوا هذا الاخ السوسي اللي تيدير الجملة الاولى في الملابس الاخوان. المهم الاخوان ما تنساوش الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة، اللي ما مشتركش معنا يهبط ما غادي يخسر والو ان شاء الله تعالى، يهبط يشترك معنا في القناة ويفعل زر الجرس باش يوصلوا اي جديد. ورجعنا مع اخوان مع الاخ السوسي الجمال الجملة الاولى. الناس اللي باغا دير المشروع ديالها واثمنه صراحة خيالية الاخوان. مثلا هاد l'ensemble هذا قبيه والسروال molletonné ديالها الثمن ديالها الاخوان راه 15 درهم ثمن الجملة، صراحة ثمن خيالي الاخوان، وفيه الالوان مختلفة والطبعات مختلفين. donc الاخوان اللي بغى يبدا المشروع ديالو هادو راه 100 pièce غيجيبها ب1500 درهم 100 pièce، وكيبيعو تقريبا حتى 40 درهم حتى 50 درهم. شفتو هما داك الموديل الاول باش يبيعو. بالنسبة للاخوان هاد الموديل هذا الثمن ديالو 60 درهم بالجملة الاخوان. راه خدمة نقية الاخوان، qualité زوينة، ماشي داك السواقيين. وهذاك الجيب راه vraiment جيب، راه ماشي غير محطوط ديكور ولا شي حاجة، راه vraiment جيب. والثوب molletonné الاخوان، شي حاجة خدمة نقية وخدمه مخدومة، ماشي هادوك ديال 30 درهم ولا هذا. المهم تقدر تبيعهم 80 درهم 90 درهم، تقدر تبيعهم في الفراشة. وبالنسبة للاخوان هذا راه كيبقى ب10 دراهم الاخوان، راه ثمن خيالي حتى هو. غدير ليه 20 درهم 15 درهم غادي تبيع quantité كثيرة في الفراشة الاخوان. وكاين عنده الاخوان هاد القبيه توب حتى هي molletonné، خدمة نقية، توب مليح، فيها هاد ال bâche في القب ديالها، وفيها هاد السيوره d'origine الاخوان. قبيه نقية الاخوان، فيها الكحل وفيها الابيض، جوج تلوينات، خدمة نقية الاخوان. شوفوا اللهم بارك. والناس اللي تيديروا الطباعة يقدروا يطبعوا عليها بحال هكا les logos ولا هذا. الثمن ديالها الاخوان راه 100 درهم لل pièce، ثمن الجملة الاخوان. راه قبيه مليحة، ماشي هادوك ديال 40 درهم ولا ديال 50 درهم، قبيه مليحة وفيها كاع les tailles، XL وال L وال M وال double XL، كاع les tailles فيهم الاخوان. بالنسبة للناس اللي كيسولوا على الاخ السوسي راه كيدير livraison للمغرب كامل. المهم الاخوان هاد التريكو هاد الشهده راه داير ليه 18 درهم بالجملة الاخوان. هذا راه تقدر تبيعو ب40 درهم حتى 50 درهم في الفراش، qualité مزيانه وفيه اللوينات. ها نتوما كيما كتشوفوا الاخوان فيه اللونات وفيه كاروات صغار وكاروات كبار. بالنسبة للناس الحريفيه راه غادي يعرفوا هادشي الاخوان، فيه اللوينات كاروات صغار وكاروات كبار، نفس الثمن 18 درهم جملة. اثمنه الاخوان راه ما غاديش تلقاوهم بلاصة اخرى الصراحة، لا في درب عمر لا في كراج علال، لا في الصراحة ثمن المعمل. وبالنسبة للاخوان هاد البيجامه هادي بالسروال ديالها توب مبرة الاخوان، توب مزيان ما تيحبب ما والو، وفيها اللوان ديالها وفيها les tailles. ولا الثمن ديالها الاخوان هو 33 درهم بثمن الجملة كما déjà هو قلنا الاخوان. والتوصيل راه في جميع المدن كما كيقول الاخ الاخوان، من طنجة حتى للقويرة توصلك السلعة ديالك، قلبها عاد خلص الاخوان. الصراحة هاد السيد قلب السلعة ديالك. المهم الاخوان غنخليو النمرة ديال التليفون ديالو في اول تعليق، ونشوفوا الاخوان عاوتاني غيورينا localisation ديالو. راه كاين حدا سوق اليوسفيه، ورا محطة المحطة الطرقيه ديال ولاد زيان. المهم اي واحد غيجي سوق اليوسفيه او غيجي المحطة يسول على سوق اليوسفيه راه غادي. يهبط مع هاد الزنقة وغادي يجي عندو، راه المحل ديالو الاخوان هو هذا. هانتوما هنا راه من اللور ديال المحطة، واحد الكار خارج من المحطة. هانتوما الاخوان سوق اليوسفية راه هو داك اللي en face معانا، ها هو زوميناه، والمحل الاخوان هو هذا.